بالقمر والحلاوه دي وبالمطه دي في الفيديو ده ليكم. بصوا بقى قوامه ازاي والمطه بتاعته. تمام بصوا احنا دينا بنفتحه، صوته جميل. هنحطه هنا كمان بيمط، حاطينها بس فيه كور. بصوا يا جماعه، بصوا هنلعب عليه ترابيزه، هنلعب يعني على الترابيزه. تعالوا كده. تمام بصوا نجيب اي ترابيزه كده تكون نظيفه عشان ما نوسخش سلايم ويبقى مش نظيف. بصوا المطه والله ده عاملينه في البيت كل السهوله. بصوا الصوت. بس نعمل بالونه دلوقتي اهو. هنبدا نعمل بالونه ازاي بقى؟ هنثبتها بس تحت كده ونحاول نشده بالراحه ونعمل كده. ده على حد علمي يعني. بس والله جميل جدا، ويعني بصراحة ب10 جنيه بس، ب15 جنيه يعني. عملنا قمر وحلاوة. لو عجبكم الفيديو متنسوش تحطوا لايك شير سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا بقى ادخلوا ما تكسلوش وروحوا شوفوا الفيديو عشان تعملوا احلى سلايم زي كده. ويلا بينا نبدأ على المكونات. لازم يكون مرتاح، يعني لازم تريحوا عشان يديكم نفس المطة دي. يلا على الفيديو شوف المكونات، ان شاء الله باذن الله هتكون سهله. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده يا جماعه انا كنت متحمسه جدا جدا جدا. النهارده هنعمل سلايم. الفيديو ده انا بجد كنت مستنيه من زمان، وكنت بحلم بيه ان هو في يوم يجي ونعمل سلايم. تمام، ونفضل نمط كده ونشد. ما كنتش متخيله قسما بالله نعمله، وانا عارفه ان انتوا هتكونوا زيي. احنا اصلا يعني جربنا مكونات كتير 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 لوحدنا من غير ما نصور يعني. يلا على طول على المكونات. عندنا ده اسمه غيره، اسمه اوكي. انا مش عارف لا اوكي، مش عارفه ان انا بنطقه صح ولا. عامه هو ب10 جنيه، بيكون القوام بالشكل ده. وانت ممكن تقولي لو سمحتي يا عمو عاوزه غيره ابيض بتاع الخشب ده بيكون احجام. ده ب10 جنيه اللي كنت جايباه ده. ماشي، دي علبه فيها زهره بس هي مش علبه الزهره دي. بصوا يا جماعه، احنا سالنا محلين على الغير الابيض، واحد بيبيع الربع 15، واحد بيبيع الربع ب10. فانتوا تمام. عندي هنا دي زهراء بس انا حطها في علبه. وعندي هنا دنكار. الدنكار ده بتروحي للعطار وتقولي له يا عم عاوزه دنكار، هيديكي يا اما ب3 يا اما ب5، بس انا جبت ب5. وحطيت معلقه من اللي انتوا شايفينها دي، وعليها 4 معالق ميه من اللي انتوا شايفينها برضو. قعدت ادوب فيها يجي 5 دقايق كده لحد ما تدوب خالص وما يكونش فيها كتل من دي، عشان لو حطيتوا عليها كتل هيبقى السلايم ذات نفسه مكتل. طيب يا جماعه، بالمناسبه الناس اللي هي مش عارفه ايه يعني ايه زهره، الزهره دي بتستخدم في الغسيل، بتزهر الحاجه البيضه. تمام، انتوا مش عندكم الوان تقدروا تستخدموا زهره زي لو مش لو عندكم براحتكم. تمام. عندي هنا بقى شويه ميه، ربع كوبايه ساقعه. ماشي، حطيت عليها انا كنت بقول اقلبها. تمام، حطيت الميه في الطبق وبعد كده جيت على الغيره هنزل بقى واحده واحده. ليه حطيت الميه؟ عشان يكون سلايم خفيف وطري وما يكونش شادد كده وتقيل، حتى لو نشف مننا وما يكلكعش معاك. بنعمله اعاده تدوير. والسلايم ده ممكن يقعد معاك اسبوع. تمام، اسبوع هيقعد معاك. حفظت عليه وحطيته في علبه. تمام، انا هوريكم في الاخر العلبه انا كنت حاطاها فيها. شايفين القوام لازم يكون قوام تقيل. لو القوام مش تقيل كده يبقى ده مش صمغ يعني كويس، نوع مش هيكون كويس ولا هينفع معاكي. هو ده يا جماعه احسن نوع. بصوا يا جماعه، الوصفه لازم تكونوا فيها عندكم امل. تعرفوا ليه؟ انا كنت هيأس من المره الاولى وتعبت، بس انا قعدت ادور وافكر واقول ازاي وايه الغلطات اللي غلطت فيها عشان اجيب لكم الطريقه الكويسه 100% اللي تعرفوا تعملوها من غير ما تغلطوا. تمام، انا بدات ادور. بصوا بقى كتل معايا وقلت لا يا ربي ده هيبوظ، وازاي بقى سلايم من كده. انا قلت لا مش هيأس، هفضل اقلب اقلب اقلب. والله العظيم ما ضفت ولا اي حاجه. انا قعدت اقلب بالسباتيلا وقلت ان شاء الله هيدوب، ان شاء الله هيدوب. وقعدت ادوب ادعي ربنا والله. بصوا لحد ما بقى شكله بالشكل ده. انا كنت مبهوره يعني. الحمد لله ان هو مسك وداب كويس. تمام، ليه حطينا ميه زي ما قلت لكم؟ عشان يكون فلافي وجميل. انتوا حابين بقى تضيفوا عليه جليتر، حابين تضيفوا عليه كور زي في اول الفيديو، ده كله يرجع لكم. تمام، كلها اختيارات. بدات اقلب كويس جدا عشان ما يكونش فيه اي كتل بتاتا. انا كنت مجرباه، ما كنتش بقلب كويس وبقوه، ما كانش فيه، كان فيه كتل. تمام، هنبتدي كده يا جماعه نضيف الزهره.
هو اللون هيفتح لان ده غير ابيض، فانتوا لازم تكتروا اللون اللي انتوا هتحطوه او حسب انتوا عاوزينه فاتح. انتوا ظاهر لكم رمادي تقريبا، بس طبعا احنا عندنا اللون ازرق، فثواني هيوضح لكم كويس ان هو ازرق. بدأت حطيت شوية ولقيته ان هو محتاج تاني، فقلت احط. ادمجوا كويس الالوان عشان ممكن تكون في كتلة زي متجمعة كده وما تعرفوش تدمجوها. تمام. بالشكل ده. هو قررنا نضيف زهرة تاني عشان اللون احنا كنا عاوزينه ازرق جامد او بنفسجي بمعنى اصح. اكتبولنا بقى حابين نجرب ايه تاني وحاجة انتوا بتحبوها، احنا نجرب لكم الطريقة الصحيحة اللي انتوا ان شاء الله تعملوها من غير ما تغلطوا. والله يا جماعة انتوا هتتبسطوا بجد وانتوا بتعملوه. حوشوا من مصروفكم كده واعملوا. عندنا بقى الدنكار نقلته في كوبايتين عشان اعرف بس احطه. حطيت نقطة، انتوا شايفين النقطة دي، وقعدت اقلب نقطة واقلب نقطة واقلب. اوعوا تحطوا معلقة كلها، شايفين اللون بدأ يوضح لكم كويس. اوعوا تحطوا الدنكار كله مرة واحدة لانه هيبوظ هيكتل معاكم، صدقوني لازم تحطوا نقطة نقطة، ما تيأسوش. انتوا ممكن تحطوا يجي 7 مرات كده وتلاقوه ما مسكش بس هيمسك، فانتوا ما فيش يأس. تمام. انا حطيت في الاول ما جمدش برضه، بدأت احط تاني وبرضه ما كانش جامد، في الرابعة تقريبا جامد. على فكرة يا جماعة ما كناش نعرف ان احنا المعلومة ان احنا مثلا نحط يعني نقطة نقطة ونقلب، لكن كنا اول حاجة بنحط معلقة على طول كده مليانة وفي الاخر لقينا نكتل وكده. فيعني خدوها معلومة مننا ان انتوا تحطوا ايه نقطتين نقطتين وتقلب. تمام. اللون جميل يا جماعة بجد. ولو جامد منكم هنعمل لكم فيديو ان شاء الله تاني، او باظ منكم في فيديو لتصليح كل السلايمات بالحالات بتاعتها ان شاء الله. بس لازم بقى ابوظ سلايم ولا ايه؟ لا ان شاء الله مش هيبوظ، بس انتوا يقعد معاكم اسبوع محتفظين بيه. هتلاقوه باظ تحطوا عليه ليمون، تمام، عصرة ليمونة وخلاص هتلاقوه رجع يمسك معاكم تاني، بس تقلبوا كويس. بس شايفين ده صورته. حطيت دنكار تاني برضو اسمه دنكار يا جماعة عشان ممكن تتلخبطوا عند العطار. هو اللي بيتحط في المش كده ويخليه مالح، مجموعة املاح يعني. الصوت تحفة. يعني انت ممكن لو مامتك بتشتريه يعني عادي انت ممكن تسترقيه كده يعني وخلاص وترجعي وبدأت اقلب، شايفين قوامه بدأ يتقل. انا قطعت لكم الفيديو عشان ما تتعبوش. تمام. انا قعدت احط، قوامه كان فظيع جدا وبقى طريق. دلوقتي انا الحركة اللي هي هتخليه مظبوط وقوامه كويس جدا اهو. بصوا تبدأوا تعملوا كده وتحطوا في ايديكم دنكار، تغمزوا الدنكار تغمزوا صوابعكم في المية اللي فيها دنكار وتبدأوا تعملوا كده زي ما انتوا شايفين الصوت يا جماعة جامد. اخوي واحد ولابد. اهو شايفين. ادعوا لاختي عشان تعبانه يا جماعه، عندها زكام اهو. ده قوام والشكل النهائي اللي حصلنا عليه، بس كنا بقى لسه شايفين البواقي اللي في الطبق. قلنا مش لازم يا جماعة زينة يعني ان احنا نحط يعني زينة ان انتوا تحطوا زينة وكده. فعلى فكرة شوية اللي حطيناهم دول كانوا باقيين من هدايا عيد ميلاد، فيعني ما اشتريناش. تمام. يا رب الفيديو يعجبكم، لو عجبكم ما تنسوش تحطوا لي لايك والشير والسبسكرايب. يا جماعه الفيديو سهل وكل حاجه سهله فيه. السلام عليكم نترككم في رعايه الله، واكتبوا لنا في الكومنت حابين فيديوهات ايه تاني، ويلا نشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.